ورحمة الله. جبت لكم اليوم فكرة تاع سربيتة تاع بحر كيما راني كاتبه هنايا، سيرفيت دو بلاج ان ساك. يعني هذيك السربيتة تطبق كيما ان ساك. كاين رجال ما يبغوش يقعدوا يدو في الكابا، يقعدوا يدو هذا، هذه يرفدها هكا على كتفو، منها سربيتة ومنها هي تطبق كوم ان ساك. وشوفي راني مطبقتها وقابضتها هنا بالسكراش باش هذاك التطباق ما يتحلش. دايره دي دو كوتي ومبلعت هنيك الداخل بالسكراش كي تطبق، ومن بعد نوريكم كيفاش تطبق. وفيها لي دو بوندوليير اللي يتحطوا على الكتف، وهي هنا راهي مطبقه على 4. هاد ودرت فيها اون بوش جيب بالفيرميتور اكلير. هذاك الجيب ديري فيه بورطابل تاعك، ولا ديري فيه مفاتيح تاع اللوطو، ولا ديري فيه يحبلونا هادو صحاب الحوت. فوالا هاي هنا مطبقه. كاين بليزيور موديل، انا يجي شوازي هذا لو بلو سامبل. هنايا كي تكون كي تحليها في الارض هايك مطبقه على 3 بالطول. نطبقوها باش هنا باش نعاودو نردوها صاك. فوالا هنايا راه مطبقه على 4 الجهه الرابعه. دوك نعاود نردها مليح باش يجو لي دو بوندوليا حدا بعضهم. فوالا كيما راكم تشوفوا هنايا في لي زيماج هادو. وهنا كي تكون محلوله راني دايره فيها مخده صغيره معمرتها بلاواط الفوق. فوالا هنا الفوق راني دايره مخده صغيره الداخل، هي لاصقه فيها.